الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين على آله وصحبه أجمعين. نحن الآن في قرية الستراب ومسجد الستراب في محلية مروي، ومعانا واحد من أعمامنا نحسبه والله حسيبه من أهل التوحيد، وعنده قصائد في التوحيد وتعظيم الله سبحانه وتعالى، فيعرفنا بنفسه ويدينا قصيدة. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل وسلم على رسول الله الأمين، على آله وصحابة أجمعين من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله، ربنا خلقنا للعبادة، ما خلقنا للعب والجهل. والحمد لله يعني قرينا عيوننا، نحن ما نقارين لكن قرينا عيوننا الحمد لله، وفهمنا من الدين شيء وما بنقول كملنا. يعني هو يقول سبحان الله، العلم ما بديه، رفع السماء ووضع الكواكب فيه، طرح الإيران، نصب الجبال لعلمه بيوريه، خلق الجنين بصرته يغذيه. سبحان الله رب الناس، سبحان الله له الإخلاص، سبحان الله رب الناس، سبحان الله له الإخلاص، خلق المخ في الرأس لا هز لا يتماس، بل التوحيد ما في ساس. سبحان الله رب المخلوق، رفع السماء من غير مروق، جعل الشرق، جعل الليل، جعل الشروق، جعل الدم جارب العروق، جعل السحاب فيه رعة بروق، جعل اللسان يتمطق ويذوق. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر، وأولئك هم المفلحون. وصية القحطاني. بالله قولوا كلما أنشدتم رحم الإله صداك يا قحطاني.